احنا نلوم وراء قناه حنبال، لان قناه حنبال معناها تحولت في الفتره هذيك اللي وقالوا معناها الكلام هذا يسوي للزراعه قاعه عمليات معناها يتلقي معناها المكالمات. انا نحب نطرح سؤال تويك، شنو هي الفائده من معناها تحويل قناه حنبال البث مباشر معناها 12 ساعه على 12 ساعه معناها في الفتره هذيك، ونداءات الاستغاثه هذوما كان انت سي لطفي قبيله نتبع فيه انا معناها حكى لي ما ثماش معناها مؤسسات، ثم على الاقل وقتها موجوده معناها المؤسسه العسكريه نداءات الاستغاثه ثم ارقام معناها كانوا ينجموا معناها الناس يطلبوا في قناه حنبال يطلب مباشره معناها المؤسسه العسكريه اذا كان ثم معناها قناصه ولا ثم ميليشيات مسلحه ولا كذا، لكن قناه حنبال العباد كي تتصل بقناه حنبال هذا زاد بث معناها البلبله وبث كانها فتنه معناها كانها فتنه صارت معناها على طريق القناه هذه. تعطيني تفسير واضح للبلبله والفتنه انا باش نعطيك اللي تتم عبر هذه المكالمات بالواقع. انا باش نعطيك واقع، ثم نداء استغاثه مرات قناه حنبال حول وجود معناها سيارة اسعاف هذه تقوم معناها باطلاق النار على مستوى العوينه. قاعه عمليه وزاره الداخليه وجهت معناها بناء على النداء هذا وجهت معناها سياره تابعه للوحدات التدخل باش تقوم معناها باش تشوف الوضعيه هذيك. كي وسط السياره هذه اللي فيها معناها شهيد جمال العقربي اللي هو نقيب معناها ومعاه اربع زملاء اخرين زاد تعرضوا لطلق ناري معناها. صار معناها الفتنه كيفاش صار كونه معناها الوحدات العسكريه المتمركزه على مستوى الحواجز اطلقت النار على السياره هذه في بالهم زاد هما اللي السياره هذه معناها زاد سياره اسعاف معناها فيها مصلحين. هاي الفتنه كيفاش صارت. هذا علاش نلوموا احنا نلوموا على قناه حنبال. احنا وجهنا العديد من النداءات وقت المؤسسه تاع الرئاسه العديد القنوات وقلنا راه ما ثماش مواجهات مصلحه بين الامر الرئاسي والجيش. علاش ما تمرش النداء نتاعنا؟ كي تقول لي انت معناها ناخذ انا في النداءات مع العباد سامحني انا ثم برشا حديث صار معناها في البلاتو وانا تبعت معناها البلاتو. علاش مثلا علاش تم ايقاف البث معناها في 23 جانفي قناه حنبال؟ انا نحب معناها السؤال هذا ماذا بينا تجاوب عليه. ثم سؤال اخر احنا مطلعين راهو عندنا وثائق ومطلعين في الابحاث معناها في الاحداث اللي صارت 14 جانفي اللي قام بها معناها القضاء العسكري القنوات الكل قدموا قائمه في الناس اللي اتصلوا ما عدا قناه حنبال. واليوم والراهن كان قناه حنبال قدمت قائمه سواء فرقه معناها الابحاث والتفتيش بالحرس الوطني اللي تكفلت بالبحث الابتدائي ولا القضاء العسكري الى اليوم معناها للساعه هذه ما ثماش قائمه. انت على الاقل كي تتلقى المكالمات مش مسؤوليتك انت يكون مسؤوليه معناها اللي يتلقى المكالمه على الاقل معناها مش يثبت هو معناها كما قال سي لطفي باش يمشي يتنقل القفصه ويشوف اسكو ثم قناص ولا لا. على الاقل يقيد رقم الهاتف ويقيد الاسم نتاع السيد اللي طلب. القنوات كلهم مدوا معناها القضاء العسكري في القضيه هذه معناها بقائمه اسميه بالناس اللي اتصلوا في الفتره هذيك ما عدا قناه حنبال. كذلك التقرير نتاع سي بودربيل ما فهمتش علاش تجدوا فيه ساعتهم هو قال قناه اخباريه خاصه معناها قناه خاصه ما قالش حنبال. اما معناها الاستاذ اللي كان هنا انا الراهن كان يكمل يقرا معناها الفقره هذه. قتلهم قناصه مش قناصه، شنو شكلهم شنو لونهم شنو طولهم شنو عرضهم. احنا ننتظر في اجابات وهذه مسؤوليه المؤسسه الامنيه. عنده جواب هذا هو السؤال اللي تنتظر فيه عائلات الشهداء وعائلات الجرحى لحد الان ما لقاو الجواب. تفضل سي انيس. بالنسبه كما قال سي جوهر معناها اغلبيه اللي توفاوا بعد معناها في الثوره الشهداء توفاوا بعد 14 جانفي توفاوا في الفتره نتاع 15 16 17 18 ثم توقفت معناها عمليه القتل. ثم بعض معناها الشهداء اللي توفاوا معناها سواء في المظاهره نتاع فبراير نتاع شارع حبيب بورقيبه معناها اللي صارت في فيفري ولا اما الكل توفاوا في 15 16 17 18. وانا نقول هذا ما قلت لهم الاعلام بالاتصالات اللي صارت هذه وبالفتنه معناها وبالبلبله اللي بثوها هي مواجهات مصالحه بين الامر الرئاسي والجيش. هناك لا سامحني بربي لحظه لحظه